احلى بسبوسه بالحامض والليمون مع الكريمة ديال الحامض، نبارطاجيها معكم منعشه ومناسبة لهاد يعني بدا الحال يسخن، نبارطاجيها معكم ان شاء الله. ساهله مهله دائما كيف ما تعودتم وناجحة 100% على بركة الله. عندي هنا المقادير، عندي هنا واحد جوج البيضات، عندي كاس ديال السنيده، كاس لاروب ديال الزيت، كاس ديال العصير ديال الليمون البرتقال، عندي قبيصه ديال الملحة، هنا عندي sachet ديال ال vanille، هنا هذا اختياري، عندي هنا بذور الخشخاش les graines de pavot، غندير منهم معلقه كبيرة على حسب يعني باش يعطونا واحد اللوين واحد الديكور. هنا عندي خمارة من وزن 11 غرام، والسميده اللي كنستعملو هي السميده semoule fine، يعني السميده الرقيقة هي اللي كنستعملو في البسبوسه. على بركة الله كنديروا البيض، الملحة، ال vanille، كنخدموه بالطراب هكا صافي، كنخلط. طربنا البيض مع السكر، نزيدو الزيت، نزيدو الليمون، هنا غادي نعبر معكم السميده. غنديرو الكاس الاول، نديرو خمارة، نديرو بذور الخشخاش، ونخلطو. خاص القوام يكون خفيف لان السميده غادي تشرب من بعد باش ما تجيناش البسبوسه ديالنا مدقسه. كنزيد واحد شوية تقريبا كاس عمرو حتى يكون بحال هكا، يعني كاس معمر تنقبل صافي. شوفوا القوام ديالها كيكون خفيف. ال moule دهنتو بالزبده ورشيتو بالسميده صافي. غادي نخوي هنايا. الفران عندي مسخن من قبل على 180 درجه، غادي ندخلها تقريبا واحد المدة ديال 25 حتى 30 دقيقة وندوزو نوجدو الكريمة. كريمة الحامض غنوجدها معكم سهلة وسريعة. غنحتاجو نص لتر ديال الحليب، انا عندي العبار هنا في الكاس ديال Thermomix. غندير معاه بيضة كاملة، معلقه ديال النشا ولا معلقه ديال la poudre ديال ال crème pâtissière، يعني مستحضرات crème pâtissière اولا النشا اللي عندكم ديروه. غير هذه كتكون شي شوية زايدة في المذاق ديالها. عندي هنايا مبشور حامضه، غادي ندير عندي هنا l'extrait ديال الحامض باش يعطينا المذاق اكثر، وغادي ندير 3 المعالق ديال السكر سنيده. غادي نطحن هادشي مزيان ونردو في الكاسرونه يطيب. نديرو الخليط ديالنا في الكاسرونه، نشعلو عليه البوطه وكنبقاو نخلطوه. هنا الاضافة اللي عندي غنزيد شوية ديال الفواكه المعسله، هذا عندي الحامض، هادو اختياريين، وعندي هنايا البرتقال صافي. وكنبقى كنحرك حتى كتعقد. نطفيو عليها البوطه، ما هي كيفاش ولات، وكنغطيوها en contact باش ما ديرش القشرة حتى نخرجوا البسبوسه ديالنا ونقادوها نديكوريوها. البسبوسه ديالنا وجدات، ها هي، شوفوا كيفاش اللوين ديالها كيجي طرية. ها شوف الكريمة ديالنا ها هي، نديرها غادي نزوقها هنا بشوية ديال الحامض والكيوي. غير الديكور وصافي، نتوما ديروا بغيتو ديروا، ما بغيتوش بلاش. هنا بنتي دارت بقى لي شوية ديال الشكلاط، كانت بنتي كدير به les framboises، انا غادي نخطط بحال هكا. والصحة والراحة.